وقف وقف. العفو سيدي. وقف وقف. سيدي هاي السيطرة واحميه. وقف ارجع. الزم. اشر عليك شايل سلاح؟ لا سيدي ما شايل سلاح، الله وكيلك جداحي وانت جايبون. منين جيتك؟ من كرخ. وقف. الله وكيلك ما شايل سيدي. شايل سلاح؟ سيدي ما شايل، خرب نصك ما شايل اقول له. هويتك. شايل الهوية اليوم. ياها من هنا؟ ما ادري سيدي. كلها مال معامل، مال خبط ومعمل نسيج. باشر باشر. ما الله ودك سيدي. اعطيني. تفضل. الله يعافيك، بالسلامة. سيدي شنو هاي السيطرات؟ ما عرفناها. بالسلامة، هاي إجراءات أمنية، خاف منتظرينا واحد، الله يعافيك. والله هذا اليوم إلا ألزمك، هذا عنده سلاح. أقف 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 أقف.